ابشرك خلصوا ما بقوا عندي هواي، كل المشتريهم رخصوا بيه، اصافحهم واحس باطراف ايديهم، كاتل منهم وما دافع الدية، بست بوساتهم دفنوا وش قد الياق، واقول يجوز كانت عن حسن نية، ويمر طاري ويذكرون لي الشينات، وصد الغيبة تثبت تنوك النية، وانا كنت اظل واقف، انا كنت اظل واقف بالاستعداد من اسمع عزيزي يفوت طارية، حسبالي العدد بي ثمرة من يزود، وعن قلة الواحد تفرق المية، بس تال ادرك الطين القلوب اصناف، والعشرة الطويلة تريد نوعية.